الاولية غادي ناديو على رقم 23 الفايزي محمد. من بعد العرض على محسن الشهيد، شباب وفق، يعني بالفعل شباب مستوى. نشكر الاخ نصير الشهيد، نشكر الاخ خميس يوسف من النجوم ديال الفن ديال تورينا. اذا على الاداء وسمعنا البارود، سمعنا العدة، نحييكم. السلامة هي الاولى. عطينا نحركوا شوية باش نحاولوا ندوزوا على الاقل كيف على بسرعة. غادي نمشيو الان للصوبه رقم 2، غادي ناديو على بوسيف عبد الغني. مستعد رقم 3 الخواتري خالد، ورقم 4 سعد المالكي، ورقم 5 بالغازي حميد. اذا شكرا للاخ بوسيف عبد الغني اذا على هذا العرض، هذا العرض الاول. اذا بداية موفقة، نتمنى تحسن اكثر ان شاء الله. لا عطينا نحرك بوسيف، كون خفيف خويا، عطينا نحرك. ما يقدرش. كتكون رقم 3 أولاد موسى، جماعة البراكسة، شخص العلام الخواتري خالد، على بركة الله محفوظ. دوك البارود اللي فيها خواتري. اذا واخا قال لنا خربوشي، مازال المستوى ديال ولاد موسى في بلاصتو، باقي المستوى تم. اذا تحيات الخواتري، تحية مصدر ديال ولاد موسى. اذا المستوى صار الدليل على ان الفن التقريبيه. يا راس الخواتري نحرك بسرعة. غادي نمشيو الان للصوبه الموالية، غادي ناديو على رقم 4 سعد المالكي. هذا الغيار عطية وعطية راسه الكسمين. شكرا للاخ سعد المالكي، كان بالفعل المستوى ديال السعد هو مستوى راقي جدا. شكرا للعلام من المغازي حميد اولاد بوسعيد، جماعة البراكسه. يلا غتكونوا اخوات. شكرا للعلام حمزة الحدادي عن سر السلاطين محمد. تحية ليك، تحية لكل اخوان البرديه، الصحة والراحة. اذا بداية موفقة عند كل اخوان الخيانة وعند كل اخوان البرديه وعند كل السربات المشاركة. كمل غاد. كانت اعجاب الحضور الكريم. اذا غادي نبداو دقه بعد دقه، غادي نشوفوا التحسن دقه من بعد دقه، غادي نشوفوا التقدم ديال كل فرقه، غادي يوقع انسجام كل فرقه وغادي نشوفوا المستوى الرفيع ديال كل فرقه. يعني عطونا التحرك بسرعة وغادي نمشيو نشوفوا السربه الموالية ساعة القرب. غادي نناديو على رقم 11 باتولي صالح. يلا سي باتولي، المحرك راه واجد. باتولي كل اخوان الخيانة وكل الصورات او الصورة المشاركة تكون معنا في هذا المستوى هذا. يلا خويا عطونا المحرك الصحة والراحة. نشوفوا الصورة الموالية رقم 12 مع راجل محمد. إذن بالفعل الصباح اللي امامنا كتشمل رقم 12 برئاسة العلام العراجي محمد. يستعد رقم 13 يساع ايوب. شكرا للعلام العراجي محمد. يلا خويا غتكونوا كفاك. امامنا العلام محمد الزواوي. إذا شكرا للعلام السباعي. العيادة عبد القادر. يلا خويا على بركة الله، نصب الخيل ديالك وخذ النوبة ديالك. إذا شكرا للاخ بن عيادة عبد القادر رئيس التجاري. إذا شكرا للاخ حميد. إذا شكرا لكل البرديات. عيدوا صاحبي. يا سلام يا سلام على الفروسية التقريبية. يسترجع معايا كيتشي الحيدوس، هي اللي خاصنا الحيدوس. يا بو شحال ديال الواو، تحية السكان ناس ولاد بوعلي النواجة ناس ديال بروج. تعرفوا الحاج كبير العزيز تحية الحاج كبير العزيزي الدكتور بيتي. وتحية لبن عزيزي، بن عزيزي مع الفردية، بن عزيزي مع الكبار بتاعها، مع الشابة، مع السياسة، مع الفكر، مع الثقافة، من كل فرقة. يا سلام.